السلام عليكم احبابي، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي اتم الصحه يا رب العالمين. اليوم غادي نقدم معكم بديل العسل اللي هو عسل التمر طبيعي بدون اضافات وبدون مواد حافظه، تيجي زوين بزاف. كنستعملوا به في الحلويات ديالنا وفي اي حاجه، يعني انا كنستعمل كل شيء. مثلا تفايه كنعسل به التفايه، كنعسل به البرقوق، المروزيه، يعني الاستعمالات ديالو ما تيتحدوش. عاد دار مع البغرير مسمن هكذا كيجي زوين، وفي الحلوى كيجي، ما نقول لكم، كيجي واحد المذاق زوين. كما وعدتكم كنت درت معكم ديك الغريبه بعسل التمر، انا اليوم قدمته معكم وغادي نستعملوا بزاف ديال الاستعمالات ان شاء الله. ننتظروا الفيديوهات القادمه ان شاء الله، وفرجه ممتعه. وكنحيي الناس اللي علمونا هاد المسائل، يعني شكرا لهم بزاف. الله يطول في عمرهم، اللي باقي حي واللي مات الله يرحمه ويتولاه برحمته يا رب العالمين. اليوم غادي نقدم معكم تاع حلاوت اللي هي باللغه ديال الناس ديال الجنوب. هي دي عندي من العام الفايت، يعني كتبقى في واحد التكستور ديالها اللي كتبقى زوينه وكتبقى كتصبر مده طويله. الناس ديال الرشيديه اللي علموني كنوجه لهم واحد الشكر بزاف، حيت من تما كتخرج تاع حلاوت. دابا عاد الناس كيعرفوها هنا في الداخل وكيعرفوها وكيستعملوها في المطبخ ديالهم. اكثريه الناس ديال اللي كتبوا واحد الحميه صحيه، لانه سكر طبيعي 100%. انا غنقدمها لكم بالطريقه التقليديه كيف تعلمتها. عندنا التمر دائما كنختاروا التمر اللي تيكون معجن، هو اللي غادي يعاوننا باش يعطينا واحد تحلاوت اللي تكون زوينه. شي تيقول لي دبس التمر، شي تيقول ليه عسل التمر، اللي هو الاسم ديالو اللي كنعرفوه به هو تحلاوت. غادي نديروه بالعشوب. طبعا عندنا شويه ديال الكمون الصوفي، شويه ديال الزعتر، وشويه ديال النافع اللي هو البسباس، ورقات ديال الريحان. كنجيب واحد الكوكوط وغادي نبقى نشوف التمر بحال هكذا. كنديرو بالعلفه ديالو، ما كنحيدوش العلفه، لان العلفه ديالو كما قالوا لي الناس اللي هما خبيرين في هذا الدومين هذا، العظم هو اللي فيه ديك الماده ديال البيكسين اللي كتخلي العسل ديالنا تيكون عاقد. كنحيدو هذا لو شابو هذا اللي كنحيدو من العظم غادي نخليه. والحاجه الثانيه ان باش كنعرفوا التمر طاب بزاف، العظم ديالو كيولي فيه واحد اللون. ملي كنحيدوا العظم التمر كيجيب لنا الله راه طيب، ولكن هو راه ما تيكونش طيب. لان هادو هما الطرق اللي الناس علموني، يعني كيديروها هما دائما، راه كيديروا بكميات كبيره وكيطيبوا على العواد، كيجي يا سلام. غنستمر انا كنقلب، ربما تكون شي سوسه ولا شي بخوشه ولا شي حاجه. مي العظم غادي نخليه كما قلت لكم. انا كنديرها كميه قليله حتى كتسالي، وكنعاود ندير كميه اخرى. بحال مثلا هذه خايبه غادي نرميها. ماما تبارك الله عليهم راه ما كيرميو حتى شي حاجه في التمر. هاد العلفه ديال التمر كيحمروها كيديروا بها القهوه، كتجي واحد القهوه يا سلام. تحياتي ليهم بزاف والله، لا ناس عزاز. ملي كملت التمر كما شفتوا الحمد لله، ما خرجت لي غير وحده اللي خرجت لي مسوسه، خرج كله زوين. غنزيد هاد العشوب هادو وغنزيد غنغطيه بالماء. غادي يتغطى بالماء بحال هكا، وغادي نديرو كيطيب. غنسد عليه الكوكوط ونخليه كيطيب للماكسيموم. غير غطلع الصفاره فيها، غدور الصفاره غادي نقص عليه ونخليه يطيب على خاطرو. نتلاقى بكم ان شاء الله. غادي نسد عليه الكوكوط ونخلي غير انفو طلع فيه الغليه، غادي نقص عليه، نقتل عليه العافيه ونخليه كيطيب على خاطرو. وانا كرد لي البال كنهز الكوكوط باش ما يلصقش، لان دائما الحاجه اللي فيها حلوه كتحسن لتحت، دائما كنحركو. المهم غرد مع البال.
هانتوما كيف ما شفتوا حتى طاب مزيان مزيان، حتى العلفه ولات فواحد اللون غامق وهو كله طاب. غادي نشدو واحد الزيت يكون رقيق ونديروه هكا كسكاس باش نصفيوه. تقريبا استغرق مني شي ساعتين ونص ديال الطياب. هانتوما شفتوا العلفه كيفاش ولات. غادي نشد هاد السيف، غادي نحاول نعقدو. هانتوما شفتوا كي تيطلق الماء، وغندير واحد الطبسيل بحال هكا. وغنشدو اي حاجه عندنا ثقيله غادي تخفض بها. انا عندي القالب ديال السكر، غادي نخليه بحال هكا، غنخلي ليله كامله يقطر مزيان مزيان ونرجع معكم ان شاء الله. ملي خليته ليله كامله وهو كيتسقطر غنقلبو. مازال تلقى فيه مازال شويه ديال السوائل. هانتوما كما كتشوفوا انا غادي نعصرو مازال بيدي. الا خليته كتله وحده هكا كبيره غادي يغلبني. غادي نقسمو على طريقه اللي نقد عليهم. غادي نبدا نعصر هكا، غنغلب عليه. غادي نخرج منه الماكسيموم ديال داك الدبس، لان بحال هذا بقى هو المركز. هذا تيبان خاطر مزيان. صافي كنبقى مستمره هكذا حتى كنكمل الكميه كلها وغادي نرجع معكم. بعد ما عصرته بقى غير هذا الحشف هذا، ما بقى نافع حتى لحاجه، لان كاع المواد اللي هي بغيناها راه خديناها منه. غادي نجيب هاد الكوكوط عندي انا ما كتلصقش، خاص شي حاجه اللي تكون هي ثقيله ما كتلصقش. غادي نفرغ هاد الماء. بعد ما فرغته في هاد الطنجره اللي هي ثقيله غنديرو فوق العافيه. غير ان فوا طلع فيه الغليه غادي نبدا نقص عليه ونحيد منه واحد الكشكوشه غادي تكون فيه. المهم غادي تتبعوا معايا اللقطات وحده بوحده باش ينجح معكم هاد التحلاوت. هي التحلاوت ديالنا بعد ما درتها واحد المده ديال نص ساعه وهي كتغلي على نار متوسطه، كنبقاو مره كنحركوها. بات لي شويه كتسقال، مازال نصبر عليها شويه. كما شفتوا كدير العلامه في الجناب ديال الطنجره، يعني بدات كتعقد. انا صافي غنبغي بحال هكا، لان غادي تنبغي ندير به الحلويات، كنبغي يكون شويه سائل. ولا بغيتو يبقى مده اطول كنخليه يزيد يعقد، كيولي خاتر بزاف. هذا ما كيصبرش مده طويله، مي هكا كنبغي. انا عندي هذاك ديجا اللي خاسر عندي من العام الفايت، الا غادي نبغي هذا العام ندير الحلويات. صافي نخليه يبرد ان شاء الله ونديرو في القريعه. التحلاوت ديالنا بعد ما بردات كما قلت لكم، يعني كتجي لا تيكستور ديالها فنه تبارك الله ما شاء الله. راها ساهله ماشي صعيبه، وكتخرج لنا واحد الكميه اللي هي وفيره. نهار ما درتش بزاف ديال التمر، درت تقريبا واحد الكيلو ونص ولا ما كاملش. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم وطبقوا هذه الوصفه وتحطوا لي في لي كومونتير. وشكرا الى فيديو اخر.